شيء تقوم به للمحافظة على جمالك، شنو؟ النوم. نوم. روعة. أكل الفاكهة الطازجة. ها؟ الفاكهة الطازجة. فاكهة طازجة. روشن. ال relax. ال relax، الاسترخاء. أستاذ سلام، هسه القرار بيدك. النوم مبكر مثل ما قالت فيروز. النوم؟ النوم مبكر. أخذتها من فيروز، وأنت قلتي؟ أكل الفاكهة الطازجة. إذا النوم مبكر أفضل، ربما مو النوم مبكرا؟ زين، هي الفاكهة مو من ضمن ما أدري يعني، ما أعرف، أنا شو ما أعرف. لا، النوم خلاص، okay. النوم. النوم خطأ. ومبروك مبروك مبروك 312 للحمداني، وآسفين للمشهداني.